تشارك مملكة البحرين سلطنة عمان الشقيقة الاحتفاء بالذكرى الثالثة والخمسين لعيدها الوطني الذي يوافق اليوم الثامن عشر من نوفمبر وستنطلق مشاركة المملكة للسلطنة الشقيقة احتفالاتها بالعيد الوطني من مشاعر الود والتواصل الدائمين بين قيادتي وشعبي البلدين الشقيقين والحرص المشترك على تكريس العلاقات الثنائية ودعمها وترجمتها إلى تعاون مشترك على المستوى الثنائي والخليجي